السلام عليكم، نشوفكم يوم جديد. اليوم جيتكم فيديو جديد ان شاء الله. جيتكم فيديو اليوم عن عيد ميلاد لمحمد. طبعا صار عمرها 19 سنة. خلينا نشوف شنو صار بعيد ميلاد ومن اللي اجى للحفلة وشنو التصوير اللي صار. يلا وياكم نرجع. Let's go. طبعا اول فيديو انا هي ليني محمد صراحة او قالت ميلاد يوم عيد ميلادي أتممت 19 عام. تخيلوا 19. أوف يا محمد، شو يعني أمك؟ okay، فاليوم حفلة عيد ميلادي، الساعة هلا 10:45. بلشنا تجهيزات. اجت يمان تسوي لنا شاينا، بس ما بعرف ليش بلشت بلانا. أنا صاحبة عيد ميلاد، بس لانا بدها تطلع تجيب فستان عشان هيك. المهم فحسوي شعرات، بسوي ال make up، شعراتي مع يمان وال make up مع رينا مثل وقت حفلة تخرجي. فكتير متحمسة. هلا أنا بعيد ميلادي حاطة على الدعوة يجوا على الساعة 6. والله بعرف كتير بكير، بعرف إنه ما رح يجوا على الساعة 6، ما مشان هيك حطيته الساعة 6، لأنه إذا حطيته 7 بيجوني 8 9، إذا حطيته بالنسبة للشاب 8 بيجوني 10، فبحطه 6 مشان يجوني 7 أو 8، مقبول يعني نوعا ما. ف بس والله، فأنا مشان هيك مبلش مبكر مشان ألحق أروح على ال location أول وأتصور صور حلوة أنزلكم post. وصورت قبل شوي transition قبل، رح أكمله بعد بس أخلص تجهيز أنزلكم كمان تيك توك وبس. okay بس برجع لكم بعدين. وذاك من هذا كان الفيديو الأول. مثل ما هي قالت عيد ميلادها 19 سنة صار وتخرجت. خلينا نشوف الفيديو الثاني. طبعا فيديو حلو انه قالت 19 والبنت كيفه فرحانة بهالشي. روح عند لانا. صراحة أول شيء أنا آسفة كثير كثير كثير. ثاني شيء إني اختفيت. ثاني شيء اليوم عيد ميلاد لين وأنا صرت جاهزة. بدي أورجيكم ال outfit وال make up، بس نبدأ بال make up بما إنه قريبين. so ال make up اليوم by رينا. شوفوا الجمال، أول مرة بسوي مع رينا، ومن زمان كان جعبالي أسوي مع رينا و finally سويت مع رينا. فاليوم ال outfit، لين عاملة عيد ميلاد وعاملة ال dress code أبيض، so لازم نمشي على ال dress code مثل ما بدها صاحبة العيد ميلاد. ف ال outfit اليوم كتير cute، وهذا الفستان اليوم جهز، يعني قبل العيد ميلاد ب4 ساعات جهز، فهذا انجاز عظيم. شوفوا لي قد ايه cute وقد ايه هيك تحسوني باربي، ما بعرف كيف. المهم لبست معه هدول الفان كليف مع الحلق وذهباتي كالعادة، تعودتوا على ذهباتي. فبدي اورجيكم كم باقة ورد وصلها للين. انا بفهم يعني شو فرق بيني وبينها، انه يعني عادي ما مثل ما هي عيد ميلادها انا اخت صاحبة العيد ميلاد، ما علينا. فانا كثير مبسوطة بال dress. هاي اول شغلة. ثاني شغلة انا جايبت لها هدية للين، وبعد المفروض بعد ساعة توصل، فما عارفة اروح على عيد ميلاد ولا استنى الهدية واخذها معي. هلا هي مو هدية كثير wow يعني، بس انه هيك هدية بسيطة cute وبس. عيد ميلاد الساعة 6، الساعة هلا 5:15، إذا طلعت هلا بوصل قبل العيد ميلاد بربع ساعة، بس نحن متأكدين إنه ما حدا بيوصل على الوقت، فمشان هيك عادي بناخذ راحتنا وبس. اشتقت لكم كثير، واعطوني رأيكم بالشعر كمان. الشعر by يمان قد ايه cute، وال dress من ويني كراون. ما حملت شنطة بس معي هاي، عم بفكر اخليها معي يعني. okay انا وبس. Love you all. هذا كان فيديو لانا محمد، انه مثل ما قالت ال look والمكياج واللبس والشخصية يعني كله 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 الجمال 10 على 10. ومثل بعد قالت انه انا اخت، مثلا انه هي اخت صاحبة العيد ميلاد، يعني انا اصير اختها، ليش يعني ما تجيبوا لها؟ Yes او صح صح. اليوم نروح الفيديو الثاني مثل ما المكان اللي بيه العيد ميلاد. شوفوا شلون روعة وشوفوا شلون حلو وشوفوا شلون ذوق. Okay so بعد ما دخلت اكتشفت انه طلع في مدخل للعيد ميلاد وانا ما بعرف فيه، فخليني اورجيكم المدخل اول شيء. So من هون بيدخلوا، شوفوا ما احلى المكان، وبيمشوا على هدول. وانا ما شاء الله علي يعني مع اني صفيت هون قريب، مو قريب مبدئيا قدام هاي، بس عملت skip ودخلت من المطعم. وشوفوا هون، cute. Wow, welcome to Leen's party. اشوفني هاي. Wow, welcome to Leen's party. اشوفني هيك بجهز حالي قبل ما افوت. وهون secret garden، احلى المدخل. خلص قررت انا اوقف استقبل الناس، احس فعاليات. المهم لسه ما حدا وصل والساعة 6:30، فكتير منيح انه ما حدا وصل لحتى الحق اتصور وبس. Let's go. طبعا المكان حلو، المدخل حلو، شوف المدخل يعني تحس يعني المدخل ما يعني هو يعني ما هيش يعني طبيعة رومانسية، شيء حلو، شيء جميل، شيء روعة. مثل ما تشوف الشيء حاطته هناك مثلا انه خاف واحد يعني يجي يصور، وعلامة لين محمد، والكل كل شيء حلو. مثلا شفت صوت مال wow يا تمام. المهم كل شيء حلو. خلينا نشوف الفيديو الثاني. هنا أنا لين. Hi guys، كيفكم؟ Okay انا هلا بحفلة عيد ميلادي، خليني افرجيكم ال look بعدين بفرجيكم باقي التفاصيل. Okay طلع، شو اجا؟ Okay خلينا نروح نستقبل الضيوف، برجعكم مرة ثانية بعدين بال look. ليش كلهم يقولون شوف مين يجي ليش؟ لا طبعا هاي يصير بين الاخوات، ما لي دخل بيه. شفتوا أميرة وهاربة من القصر، أميرة ديزني. هي طبعا هي أميرة، ماكو واحد يحكي صاحبة العيد ميلاد لازم نرفعها، لازم نمدحها، لازم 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 لازم. والفيديو الثالث لانا محمد. والمكان. So أول شيء عندكم هون oh my God ال details مش طبيعي شو حلو. عندكم هون الكيك، الكيك طبعا لين عايشة دور سندريلا لأنه هي أصلا سندريلا. وعندكم الحلو، وإذا رحتوا على الطاولات oh my God قديش حلوين. وهون رح يكون الأكل طبعا، يعني انا رح اتخانق مع المكان لحتى ينزلوا الاكل اول شيء لانه ما بيزبط هيك. ايش هاد؟ وين بدنا ناكل؟ في هون مي، في هون ال sweet. So المكان هيك بيجي بصراحة نار، بس انا كان بودي استخدم هاي الاشياء على راسي، بس في درع بدنا نخلي الناس يستخدموها عني. كويس ليش نزل الاكل؟ ولا هاي المعالق. كل شيء تمام، كل شيء حلو، كل شيء روعة. شوف المكان لا ترقب بيه، شوف الكيكة نفس لون الفستان، الورد نفس لون الفستان، المكان، الاكل طبعا مثل ما هي. انا هم نقطة ضعف الاكل، ما ادري ليش احنا هاي صورتين نشابه بيها انا ولانا محمد. المهم ما دخل بهاي السالفة، الكعب هناك مال سندريلا ومكان روعة وكل شيء حلو. Oh my God، يعني خلينا نشوف من اجى نصور وياها. يلا بدنا نصور انا ولين. يلا يلا we are لين ولين. يلا لين. لين. عم تخرب على الصور. يا الله شو شكلي. يا الله. لا لا wow شفتيها يا كثير عمور. طالعين مع يلا نظارات. Okay هلا شو هلا وحده قالت طلعت معك حبيبتي. هو الإينات، ايه الإينات غير شكل. عرفتي؟ شو برجك لين؟ سرطان. انت؟ عذراء. بس انه اللينات هو الاصل اللين. فكرة باللام، اللين، الاي. عم نحاول نرجع هي بس خلص ما عاد تزبط. انا هون عمورة. hi. يلا بدك تصور؟ انت بألف خير يا رب. اليوم خطبتها. يا الله فضحت ابوه. هلا كريم. وينه؟ بس هي عملتها surprise. لا يا جماعة هلا بيصدقوا مشان الله. هي لانه قالت ما قلت لك مناسبات اليوم. هلا بيصدقوا مشان الله. لا ليه القصة؟ ليه؟ يا لين بربك لين لين مشان الله. قولي لهم بالله عليك، تقولي لهم. لين عملت لكم مفاجأة. لك يا لين. لا لا بمزح. يا جماعة والله ما في شيء، بس كريم كان مفكر انه خطبتي، بس لا. ماما على الباب قال رايحين على خطبة لين، انه قلت له لين؟ لا انا اكبر يعني. لا المشكلة اليوم انا هالشيء انا اول مثلا يعني. لا ما في شيء يا جماعة، لا ما في شيء. وضحت او شنو او الحركة، تعرفون هاي حركة مال المشاهير، هي اللي ما دخل لين على هذيك السنة الأبيض عود يوم خطبتها عود هاي هم يعني تعرف يعني هي قاعدة تلمح الخطبة تعود عن قريب، مثل ما قالت انه حتى انه قالت بالاخير انه لا انا اكبر، بس هي هاي يعني شنو يعني لا انا اكبر بس ما راح تخطب هي بالبداية، راح تخطب يعني والله حسب ما نعترض شيء والله بعلاقة حب.